الله يحبكم، الله يناديكم، الله يفرح بكم، الله يفرح بتوبتكم، الله يفرح بإقبالكم عليه. إذا أتيتموه جاءكم. من تقرب إليه شبر تقربت إليه ذراع، ومن أتاني ذراع أتيته، ومن أتاني ذراع أتيته باع، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. يا شباب، الأمل بعد الله بكم، قلوبنا محروقة عليكم، أقبلوا على الله، لا تخلون المساجد. هذا الأمان، هنا الأمان، هنا بيت الله، هنا الذي يناديكم، هنا الذي يحبكم، هنا الذي يريح قلوبكم، هنا الذي يقضي حوائجكم، هو الذي يريحكم. تعالوا، لا تتركون المساجد.